السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله، عليه أفضل الصلاة والسلام. بص بقى الفيديو بتاعنا النهاردة، بس كده في كلمة عاوزة أقولها. أتمنى كده كل اللي يخش القناة المشترك في القناة يحط لي اللايك والتعليق بتاعه الجميل، واللي مش مشترك واللي أول مرة يشوفها ما ينسينيش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد وكل فيديوهات. بصوا بقى الجو بتاعنا النهاردة كان جميل خالص، والشمس طالعة وما شاء الله. أنا واقفة بقى في الشباك كده، لقيت عصفورتين لونهم أخضر جميل جدا، قلت لازم طبعا أصورهم معاكم وأوريهولكم. بصوا الأول حاجة كده صورت على اللي حواليها الجو كده. الشمس كانت طالعة النهاردة والجو سخن ودافي وجميل خالص. بص الشمس مزهزهة ازاي وجميلة، والشجر خضرة وجميلة وبتفرفر، وكان الجو حلو خالص الصراحة عندنا النهاردة. يعني كان من 3 أيام تلج والشمس مغيبة وزعابير وهوا، فالنهاردة صحيت طبعا لقيت الجو كده حلو خالص وجميل. بصوا منظر الزرع ازاي، الشجر جميلة خالص اللي حوالين البيوت وجوه البيوت برا البيوت يعني. بصوا ما شاء الله. انا ممكن اسيبكم مع الطبيعة دي. هبصوا بقى العصافير اللي خلتني صورت مخصوص بسببها. بصوا طبعا انا مكبرة الكاميرا، فواحدة طارت فعاوزة اجيبها ما قدرش اجيبها، فهتلف تلف طبعا وهتقف تاني مكانها وكده. بص الجو بحري وجبلي وفوق والسقف والسما وكله ما شاء الله. بصوا والترعة حتى جميلة كده وهادية النهاردة. بصوا يعني جبت لكم كله المنظر كله من حواليا لكله كده عشان تشوفوا الجو كان عندنا ايه النهاردة. جميل جدا جدا وحلو خالص. طبعا تصلوا على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. طبعا أنا بجرب على قد ما أقدر عشان أجيب لكم العصافير اللي كان لونها جميل جدا وأول مرة أشوفها عندنا هنا كده. الشجر بتاعنا دي النبقة، الشجر دي النبقة بتاعتنا قدام الباب يعني من زمان، وهي يعني تحت البيت وهم اللي عاملينها وكده. بصوا بقى العصافير لونها أخضر وجميلة جدا جدا الصراحة وشكلها عسل وعجبتني، فقلت طبعا لازم أشارك معاكم الفيديو ده عشان حلو. بيطيروا وهيجوا تاني برضو، مش هيمشوا، هيجوا تاني. وكان شكلهم جميل جدا وعجبوني الصراحة. وإن شاء الله الفيديو ده برضه هيعجبكم انتوا زي ما عجبني أنا، إن شاء الله هيعجبكم انتوا. وبصوا الجو طبعا كان عاجبني خالص، والشمس كانت طالعة والجو دفى وجميل. بص بقى المنظر من بعيد خالص. ده عندنا هنا اسمه بحري، المنطقة دي اسمها يعني ما نيجي نمشي كده بنمشي ناحية بحري والناحية التانية جبلي، دي بحري بقى. بصوا البيوت حلوة ازاي والشجر والجامع. بص بقى السما صافية وجميلة جدا جدا. بص السما صفرة كده ومخضرة وحاجة حلوة جدا جدا. الجو حلو، جو حلو الصراحة جدا جدا. طبعا أنا ماشية معاكم بالكاميرا واحدة واحدة ساكتة كده عشان تتفرجوا فعلا على الطبيعة اللي حوالينا. حاجة جميلة جدا جدا الصراحة. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله.